بالنسبة لمن عطس في الصلاة المشروع في حقه أن يحمد الله، أن يقول الحمد لله الحمد لله. اختلف العلماء هل يقول هذا سرا أم يجهر؟ الصواب من قول أهل العلم بأنه يجهر فيسمع نفسه، والدليل على ذلك أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان يصلي فكان رجل من الصحابة قد عطس فقال الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه ملء السماوات إلى آخر. ثم لما التفت النبي عليه الصلاة والسلام قال من الذي حمد في الصلاة أو حمد في الصلاة؟ فسكت القوم حتى قال ثلاثا، فقال الرجل هذا أظنه اسمه عطية بن رافع، أظن صحابي اسمه عطية بن رافع، فقال أنا يا رسول الله. قال لقد رأيت 37 ملكا يبتدرونها أيهم يرفعها. فدل هذا على أن يشرع للإنسان وهو في الصلاة إذا عطس أن يقول الحمد لله، لكن ما يجهر بالصوت العالي، لا يسمع نفسه. ولا يشرع لأحد أن يشمته من المصلين لأن هذا منعه النبي عليه الصلاة والسلام، كما في قصة معاوية بن الحكم السلمي. فهو يقول الحمد لله، لكن اللي في المسجد اللي يصلي ما يقول له يرحمك الله، وإنما يسكتون كما جاء بذلك الأمر من النبي عليه الصلاة والسلام.